اروح نوريك الناس اللي راهم ساكنين برا في الزنق والقرمود، يلاه معايا دروك. ما نمشيش معاك. اه ونوريك أنا عارفين صح باللي- دقيقة. اسمعني. ونوريك الطريق اللي جابوك معاها هذه، خاطرش كي قلت لهم انت راني جاي اليوم، حاشاك اسمح لي غسلوها لك، بصح علاش ما يوروكش مع الطريق الاخرى اللي راهم مبلعينها في عامين؟ ها اروح نوريها لك شو راهم مبلعينها علينا. شوف. ما فوتوا لا بالوطنه لا بكرعينا، حاول الجامع مبلع علينا، كل شيء مبلع علينا. اروح معايا دروك وتشوف، لو كان ما تسيبش هذا الشيء كل شيء خلص لك اللي تبغي او جبد الكابوس تشري فيا حبه هنا. يا كيما هاك نديروا القانون كيما هاك ونسينيو كيما هاك. الصراحة نتاعك زين. خاطرش انا ديمقراطي ونبغي الحق ونبغي ربي والرسول ونهضر الحق الحق وما نقول غير الحق. اروح نوريك الطريق اللي راها مبلعه. انا شوفها لا انت لا لا. لا داخل في تبودات c'est la SOGEROUTE اللي تخدم لا réseau تخدم. bloqué. راهم مبلوكينها في عام ولا ثلاثة، حاشاك الوسخ راه كالينا ومرضنا، وعندنا الدراري راهم في السبيطار راهم يعالجوا في داروا الاخر. branchement داروا. بصح مازال ما كملوش لعندك، مازال ما كملوش. ال branchement يعاودوا مازال ما يركبوها. كملوش، كل شيء راه فيه المغشوش، كل شيء راه مغشوش، ما كانش الخدمة اللي تخدم على droit نيشان. والسكنه هذه راهم يمدوها للناس ال bourgeois والناس المساكن، ها هو اللي عنده 15 21 راهم ساكنين برا في القرم، برا في الكرتون. الحمد لله رانا نبنوا في 50 150 سكن، والسكن الريفي ما راهوش متبلع، راه كل سنة وكاين الخير تاع الدولة عمره ما ينقطع. وما انت ما يوصلكش الشيء ما يوصلكش غير قاعد يقسمنا عليهم ما داوش ولا كاين واه انت يقولوا لك كاين انا مئات اللي رانا داو. مدينا، رانا مدينا، يقول لك انا مدينا. إيه.